نخرج السبت ال marché. انا خدامه كاع la semaine، واش حبيتي ندير؟ عندي غير ال week-end اللي نقدر ندير les achats ديالي. صبري صبري. بحث في فائدة العائلات. يا عمري على الببونة حنونة. 6 ايام وانا نشوف les affiches collées un peu partout. مسكينه، ربي معاهم les parents، je sais pas كيفاش راهم يديروا والله. بلا خلا مخلوقة أو درني نواح على بطل. كيفاش بطل؟ طفلة عندها شحال ما بانتش. ياك تقولي شحال ما بانتش، يعني درتو عليها حوس كيما نقولوا. حوسنا في كل بلاصة، ما خلينا حتى مكان، حوسنا عليها في السبيطارات، عند الجيران، حوسنا عليها في كل حومة. وشحال عنده ما بانش وليدك؟ 6 ايام. اشحال؟ 6 ايام. واش ديك حتى دوكا مخلوقة؟ 6 ايام انتوما قاعدين ديروني مانيش عارف حوس على قسطك، après تجي عند سعيد 0015. يا مسيو سعيد، حنا رانا تاكلين عليك وعلى بالنا سمعنا عليك كلام ملاح وقالوا لنا غير انت اللي تلقى بنتنا. كيف انا نلقى لكم بنتك après 6 jours ما بانتش؟ واش اخو عبالك après 6 ايام كيما نقولوا حنايا راحت الجرة. بنتي ماشي جره. على بالي بلي تقولي بنتي بنتي، ومعناها لازم دير في حسابك بلي لو كان جيتني تمتم كيما نقولوا بيه بيه. احنا ما فهمناش بيه بيه، يقولوا مازال نحوسوه ما كاش، وكيفاش نديروا؟ دبر راسك، احنا انت معروف قالوا لنا تلقانا. اسمع كان معروف، واش عن بالك après ça chien berger؟ هدي خاطيك. لا لا حاشا، ولكن على بالنا بلي انت اللي تلقانا بنتنا. يا الاخت المحترم، اسمعني مليح، انا راح ندير كل ما في وسعي وجهدي. انا دوك نتصل بالجماعة نتايا نديرو la réunion après ربي ورحمته. اكشير انت راح تلقانا بنتنا، تشوف مليح. انا راجل ماشي اخت، انا الاخت. معليش حنا كاع خواتات عند ربي. قولي لي بركة الحاجة، بنتك هادي عنده تليفون؟ عندكم الانترنت قخام؟ يعني عندكم يجوها براوات كاينه هكا؟ يجيب تاع électricité والماء. تاع électricité والماء تجو ليك ما تجوش ليها. jamais جوها براوات للدار. يعني مشكل واعص. نعم؟ وش المشكل واعص هذا؟ واش؟ فهمنا. اسمع يا اخو، روح خدم خدمتي وخلاص. انا اللي ندير question، انت ديري répondez سوسن. اسمع، جينا نحوسوا على بنتنا ماشي كاش ما سرقنا. اسمعي سامحيني باش نفكرك بارك، بنتك ما تبحرش عندي في البيرو. ايوا هذه مليحة. ما تقلقيش ما تقلقيش، خليه يخدم خدمته. اللي dictionnaire. شوفوا بلي مليحة جماعة الكرام. جمع الكرام. جماعة الكرام، باش يكون في علم كل واحد فينا باللي القضية راهي واعصه. عويصة. هم؟ عويصة. يعني الطفلة هذه يقولون هي سنة، لان الطفلة هذا داروني سرق الرول الحرام. يعني عنده 6 ايام لم يظهر عليه اي خبر. الام نتاعي جات الصباح مسكينه تبكيني الدماع خنونه، جاتني الكبد نتاعي مشوي من الفراق نتاعها الذي عنده 6 ايام واليوم السابع، وكانت تبكي وتقول بتي بتي بتي. انا قسمتني القلوب نتاعي، سالوا عليا العروق باردين. alors قلت انا الا نديرو كيما حنا الانضمام نديرو هاوليك تاع البوحمرون 3 شهور طعم الاول، 4 شهور طعم الثاني. هيا عطينا برك المفيد. عندي اقتراح سعيد. انت ديما عندك اقتراحات نتاعك قرحان مكاش. اعطينا اقتراح يا الخو. جيني هنا ça commence. ارواح مرحبا. دورني بلا قيطان هذا. هذا الكتكوت الصغير خرج مع أمه يوم الاثنين على الساعة 12 وذهبوا إلى السوق لكي يشترون البطاطا، وعندما أمه دارت هكذا إلى الخضار قالت له أعطيني 2 كيلوغرام بطاطا، وعندما دارت ما تلقاش. هرب الولد، راح على الشرق ما لقاش، راح على الغرب. ما لقاوهاش. دار عكس اقارب الساعه، ما لقاوهاش. انا جاب لي ربي هاد الولد كيدناباوه، خاطر يبان عليه مرفه وكيدناباوه، بالك باش يدومونديو دراهم لوالديه و باش يعطوهم دراهم. هذا راك ديرني الوطن، راك تشوف مسكين لابس الكاوية بقى في ال territoire national، غير هذا والبوت البلاستيكي يلبسو كيف كيف. مرفه ذا ماركانسير. سامحوني. تفضل يا الاخر، تفضل. شكرا. مرفه. عثمان في عمره 8 سنوات 7 أشهر 12 دقيقة و45 ثانية، باش ما نكزاجيريوش خويا سعيد. ربي يبارك. ما تقولش انت اللي قطعت له السراء، يا تخدم لي شغل sage-femme يعطيك يعني تحديد الوقت. روح برك روح، من بعد عندي discussion معاك. هذا لما خرج سعيد عطات لي ما هي الدراهم باش يشري، ما رجعش. الله، يعني خرج ولم يعد. خرج ولم يعد، بالك خاف يولي للدار، وبالك تبحروا له دراهم خاف من يماه. N'importe quoi، تا شد طفل على جال 3 دورو يهرب لدارهم، يما بعثته تشري chambre. سعيد على خليته هذا ينوض. Oui سعيد، la faute تاعك ها. نعم، ماني ولد جابني قد قد جابني bien bien après درني ذاك الدوران. اسمح لي يا الخو، ما كنتش في ال Palais national ناغ تخدمني ما في مسك الليل. ما عاودهاش شحال سعيد. اقعد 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 اقعد. فهمت؟ يا جماعة، واش قالنا خونا هذا حما لا يؤخذ بعين الاعتبار. رفعت الجلسة. أمك ما تزمرش تجيبي الأطفال. أنا تاني ما نزمرش، أنا ندير الخدمة، أنا ندير عندنا واحد المشاكل كبار. إلا قتدي الدراري كيما نقولوا حنا، شوفوا ياك واحد تخدم لي la garde خلصي. ها ساق لا ماشي عليك انا مدرك لي يقلق شي طوح. La garde نتاعك شوفي واحد يخدمني خلصيني. شتي شحال مليح واحد يكون خدام عنده مرا قاعدني في الدار، ولا عطاك كيف دير الاطفال ديما عند يماك. ديما عند يماك. يماك ماشي يماك نتاع يما، يماك نتاع يماك، ماشي تاع يما. هادي اطفال عندهم. اسمع زيد قولي لهم باكي يخرجوني عطنا يشروني خبزه، اما يديروني سرق تاع الدراري. Généralement الدراري تسرقوا يما كيما نقولوا الام نتاعهم كاع قعدوا في الدار ما خدموا. اك عاودها، اك عاودها صح. اليد بغيت نروح، اليد اي اليد اي اليد اليد. ما تزيدش ترمي عياط كي يكون خدم مع او مع المرأة ما ديريش عيط. قلني ولد صغير ملاكي بكيني غاوله واحد ديوني وين على بالنا وين. وسمعت الصوت تاع الراجل يقول له هدر، حب يقول هذا قريب العائله، يعرف الخبايا والدواخل تاع الاسره. الا قدوك منا الفوق كيما نقولوا كل واحد يعسني على هذا المشكل هذا. الظاهره جديده في بلادنا اختطاف الاطفال. او ما سلكوش الكبار، ما سلكوش العجاز، دوني الملائكه. يعني خلاص الرحمه تاع ربي ولاش والرحمه. قال لك راه يشري الدخان. قالني با قلنا بعدا نوريك واش ما انت كيف en pleine réunion ما تجينيش. مانيش عارف شكون دوكني معلم انا لا هو. هذول كيما قلت لك يسرقوني الاطفال. تفضل. نقطة الشبه تاع الاختطافات هادو كاع وشنو هي؟ يعني دوك ما عندنا حتى نقطة. الشيء اللي على بالنا بلي الدنيا والدراري صغار. Mais كاين ثاني مشكلة، كان بعض الاهل يخبوا وليدو، يقول لك سرقوني، يعني باش تجي تعطيه الاموال، après يقول لك صابوني وليدي مرمي في كاش ولاية. انت عاش روحك؟ Ah oui، عاش روحك على la taille تاعك. فاري يقولوا انت دا مش تروح يديوني، يديروا لك ديك القطن بالسيرو تاع رقاد، حتى كون يعيطوني باش يقولوني خلص ما عندناش، رانا فيتا في الشوق. Alors c'est pour ça حرز روحك، فهمتيني؟ الا قدو كيما نقولوا نديرو التركيز على هاد واش هو يصراني. و كيفاش راك معول ال schéma تاع ال schéma؟ كيفاش نحكموا اللي هو يخطف؟ اي قولي لي كيف نديروا له الاخر تاعنا الخطة. كما ندور انا نقول هكا تجيني خير. اكرم حك راني خدام سعيد. اكرم نروح تقول نخدم، خدمني قاعد باش لا نقوم. او وهذاك بعد الشهر وراه. ايه لا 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 باس. هذيك ما تقوليش هذا مسخر. الناس تجون معايا تعلموني الصناعة، تعلموني مهنة وديرني زرزح. نوطريني سعيد ما تفهم والو. يبان صغير ومعنا لداخل قد الامير عبد القادر. قاعد مخص على الارواح. درني زرزح قلنا نوطريني هذا العمل هذا. ها؟ ما ياخذش الراية، انا قلت له ما يراش هو ما ياخذش الراية. ماشي تاع ما ياخذنيش الراي. هيا قلني رحم في الاهل نتاعك وداويك، انت بالعقل بشر. علاه؟ قلني بركي درني زرزاح. انت جبت لي هادو حوايج واش راك حاب ندير بهم؟ Footing؟ قلت لي نتريني. ما قلتلكش ما ديرليش تريني، بمعنى ما ديرليش هكذا العيوب. هاد الخدمة لازم انت تاع المهنة، هاد الحوايج. هيا اطلع من هنا، اطلع. مازال دير الزغب، هيا ركبني انت، ركبني. نروح هيا. ركبني. تخرجوا البنادم من الرحمة نتاع الاله. على ديروني هكا، وزيد نعطيكم دير les conseils، attention عند البالان جات غلطوا لي في الخطة. كيف قالوا عشيت نبيع في الخبز انايا دوك اخي ما يعيش. انت قلت كيف قالوا راك تبيع في الخبز، انا ما درت والو. شو واش لبس لي؟ من ال costume والحطه و la classe هكذا للفريره محان. انت la classe نتايا هيا مشي هيا مشي كشير خو. هضر على la classe نتاعي. الخبز الكسرة. شوف مليح، شوف مليح. صح محان تحب صح؟ هذه خرجت عليك تاع الخبز. قريت فيه باطل، راك تصور خير ما راك تصور في الخدمة. ما خوكش بربي يضربك بسير تدخل في الحيط. اش كنت تمشي روح برح واحد اسفل. الخبز.